يعطيكم ألف عافية. وصفتنا لليوم إن شاء الله رح تكون معجنات اللحمة. وصفة اليوم من المعجنات جدا شهية باستخدام اللحمة، وأكيد العجينة رح نشتغلها اليوم بالفيديو، ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات. بتمنى إنه الوصفة تعجبكم، تابعوها وتعالوا نشوف طريقة العمل. رح نحتاج هون كاس من الحليب السائل يكون عنا دافي، ورح نحتاج نص كاس من المي كمان لازم تكون عنا دافية. رح نحتاج حبة من البيض تكون عنا بدرجة حرارة المطبخ، ورح نحتاج نص كاس من الزيت النباتي بالإضافة إلى معلقتين كبار ممسوحات من السكر. رح نحتاج هون معلقة ونص من الخميرة. طبعا السكر بنحطه بالعجين عشان تفاعل الخميرة. بحركهم كثير منيح مع بعض، بتركهم من 10 دقائق لربع ساعة حتى تفور عنا الخميرة. بأيام الشتوية الخميرة بتحتاج معنا وقت، لكن بأيام الصيف ممكن تتخمر معكم خلال 10 دقائق. رح أنزل هون الطحين، رح نحتاج 4 كاسات من الطحين. بالنسبة للطحين هون أكيد ممكن تستخدموا أي نوع. حجم الكاس اللي أنا استخدمته هون هو 300 مل. رح نحتاج كمان هون من المكونات معلقة صغيرة من البيكنج باودر ومعلقة صغيرة من الملح. بهيك عندي مكونات العجينة صارت جاهزة. باستخدام طبعا هون مضرب العجن رح أعجنها. في البداية بكون عندي على سرعة واطية، بعديها بنعلي السرعة. طبعا أكيد هاي العجينة ممكن تعملوها على إيدكم. هون عندي العجينة احتاجت مع شوية طحين، فرجعت زودت الطحين طبعا شوي شوي. تقريبا هون الكمية اللي زدتها نص كاس. الطحين الزيادة بيعتمد على نوع الطحين اللي انتم بتستخدموه، فحطوا كمية الطحين شوي شوي حسب حاجة العجينة. أهم شي هون ما تشدوا العجينة بالطحين. أنا هون طبعا دهنت إيدي بكمية بسيطة من الزيت النباتي ولميت العجينة. برجع هون بعجنها شوي في إيدي وبلمها، بحطها بصحن نظيف. طبعا عندي هون الصحن دهنته بكمية بسيطة من الزيت. بغطيها بتركها ترتاح من ساعة لساعة ونص. بأيام الشتوية ممكن تاخذ معكم وقت شوي، بس أهم شي إنكم تحطوها في مكان دافي. بهاي الفترة هون رح أحضر للحمة. رح نحتاج كمية من الزيت النباتي، ورح نحتاج كمان هون البصل. استخدمت حبة صغيرة قطعتها مكعبات. بقلب البصل مع الزيت، وأول ما يتذبل عندي هون البصل رح أحط معلقة صغيرة من الملح بالإضافة إلى ربع معلقة صغيرة من الفلفل الأسود. بقلبهم وبعديها هون رح أنزل اللحمة. بالنسبة للحمة هون انتم بتختاروا النوع اللي انتم بدكم اياه. انا هون استخدمت مفروم العجل. الكمية اللي استخدمتها هون هي 500 جرام. طبعا هون رح اقلب اللحمة كثير منيح، واول ما اشوف عندي هون اللحمة بلشت تستوي وتنشف ميتها رح انزل البهارات. رح نحتاج هون نص معلقة صغيرة من البابريكا، رح نحتاج نص معلقة صغيرة من الهيل المطحون، ورح اعدل هون الفلفل الاسود، واخر اشي هون رح احط قشور البصل والثوم. مش متوفرة ممكن تستخدموا بودرة البصل والثوم. بتركهم تقريبا مدة دقيقة، وهيك عندي اللحمة جاهزة. بخليها على جنب حتى تبرد، وهيك عندي كمان العجينة صارت جاهزة. بالنسبة للعجينة هون طبعا أنا تركتها مدة ساعة ونص، كانت عندي متخمرة كثير منيح. ما شاء الله العجينة جدا ناعمة. رح أحكي لكم عن طريقة كثير حلوة في حال مش متوفرة عندكم العجانة، باستخدام المشبك. طبعا بعد ما تفور معكم الخميرة بتنزلوا الطحين شوي شوي، يعني بتنزلوه كاسة كاسة وبتحركوه كثير منيح باستخدام المشبك، فبصير معكم الطحين كثير ناعم. وأول ما تبلش عندكم طبعا العجينة تثقل بتعجنوها على إيدكم. هيك عندي طبعا العجينة رح أقطعها. التقطيع تقريبا عملت عندي هون 20 قطعة. 20 قطعة كانت الكمية كثير مناسبة، والحجم كمان كان كثير مناسب. إذا حبيتوا تقطعوها أكبر من هيك أكيد ممكن، يعني برجع لكم. هون رح أشكلهم على شكل كرات. طبعا هون لازم تحطوا كمية بسيطة من الطحين. شكلت كل الكمية وبعديها غطيتها بقطعة قماش. تركتهم يرتاحوا مدة ربع ساعة. لازم تتركوهم يرتاحوا مدة ربع ساعة حتى لما تيجوا تفردوا العجين إنها ما تغلبكم. وأهم شي كمان هون لازم تغطوهم حتى ما ينشف معكم وجه العجين، تتشكل طبقة شوي قاسية على الوجه. طريقة التشكيل عنا كمان هون كثير بسيطة. بترشوا كمية بسيطة من الطحين، وبنفرد كل قطعة بشكل طولي بهاي الطريقة. لازم تفردوها هون كثير منيح. رح أحط هون جبنة الشيدر. الجبنة هون ضرورية حتى تمسك معكم خلطة اللحمة، يعني حتى وقت الأكل إنها ما تغلبكم. وحطوا كمية كثير منيحة من اللحمة. بترفعوا الأطراف شوي لفوق وبتسكروها بهاي الطريقة. طبعا لازم تسكروها أكثر من مرة حتى إنها ما تفتح معكم أثناء الخبز.
وبعديها بقلبها، وبهيك عندي صارت جاهزة. طبعا هون أنا رتبتهم على صينية مفروشة ورق زبدة، اعملوا فراغ بين كل حبة والثانية، ولازم هون تغطوهم بقطعة قماش. طبعا هون أنا تركتهم يرتاحوا كمان ربع ساعة. بهاي الفترة هون رح أحضر لخلطة الدهن. رح نحتاج معلقتين كبار من معجون الطماطم، 3 ملاعق كبار من الكاتشب، ورح أحط هون معلقة صغيرة من صلصة الباربيكيو المدخنة، بتعطي نكهة كثير طيبة. وراح استخدم هون من المطيبات معلقة صغيرة من الزعتر الأخضر الناشف، ونص معلقة صغيرة من قشور البصل والثوم. مش متوفرة ممكن تستخدموا بودرة البصل والثوم. بحركهم، وهلا هون راح أدهن وجه المعجنات. حطوا كمية منيحة لأنه بتعطي نكهة كثير طيبة للمعجنات. كمان هون راح أحط من المطيبات الزيتون الأسود، راح أحاول أوزعه. إذا حبيتوا هون تحطوا الفلفل الرومي المقطع أكيد ممكن. واخر اشي هون حطيت الجبنة. بالنسبة للجبنة هون طبعا استخدمت جبنة القشقوان. الاطيب انكم تحطوا، والافضل كمان تحطوا جبنة الموزاريلا. جبنة القشقوان صراحة ما اعطت الطعم اللي انا بدي اياه. جبنة القشقوان لازم تكون مخلوطة بنوع ثاني من الاجبان. الفرن عندي كان على درجة حرارة 200، الرف الوسط. شغلت الفرن في البداية من تحت، اول ما اخذت معي لون ذهبي شغلت الشواية من فوق. ما شاء الله ريحتهم جدا شهية. تركتهم شوي يبردوا تقريبا مدة 5 دقائق، وبعديها قدمتهم. ما شاء الله الطعم جدا شهي. طبعا من الوصفات السهلة السريعة، ما بدها مكونات كثير. المكونات انتو حسب المتوفر عندكم. ممكن تستخدموا الخضار اللي انتو بدكم اياها تزينوا الوجه فيها. والجبنة زي ما حكيت لكم استخدموا جبنة الموزاريلا، نكهتها اطيب مع المعجنات. وهي وصفتنا لليوم. بتمنى انها عجبتكم. بتمنى كمان انه الفيديو عجبكم. اذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم الف عافية، وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.